السلام عليكم، كي دايرين؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. تخيل معايا تكون ناعس في دارك وسط ولادك وسط عائلتك، حاط راسك مرتاح وكتفكر، وفجأة في رمشة عين كلشي كيولي ظلام وغبرة وغوات وفوضى. اللي وقع في مدينة فاس ماشي خبر عادي يدوز في التلفازة هكاك ويتنسى، اللي وقع كارثة إنسانية بكل معنى كلمة. 22 روح مشات ليلة وحدة، ايوا كيما سمعتوا 22 مغربي ومغربية ماتوا في ليلة وحدة. هذا ماشي زلزال ولا فيضان، هذا الغش والجشع ديال بعض الناس. الصدمة الناس كانوا كيظنوا هذا الشيء وقع غير في مدينة القديمة، ولكن الحقيقة أنه وقع في حي حضاري وعصري، حي المسيرة. وكيفاش عمارة مرخصة غير باش يكونوا فيها جوج ديال الطوابق ولاو فيها 4 ديال الطوابق، حتى ولات قبر الناس اللي ساكنين فيها. وخليكم معايا حتى الاخر. البارح مع 11 ونص ديال الليل كان كل شيء بخير وعلى خير، الناس في القهوة وشي ناعس شي كيلعب شي، المهم الناس عايشين حياتهم طبيعية. فجأة واحد الصوت كيخلع بحال شي قنبلة، الناس خرجوا من ديورهم بحوايج ديال الناس، ما كيبان والو غير الظلام والغبره مغطيه الحي كامل. المشهد مرعب، جوج عمارات سكنيه فيهم الناس تهدموا كاملين، ما بقى فيهم غير التراب والحديد. الشهود كانوا كيقولوا انهم كيسمعوا الغوات ديال الناس تحت هذاك الردم، ولكن الظلام والغبره والزحام ديال المواطنين اللي جاو باش يساعدوا صعب الامور بزاف. الوقايه المدنيه، القوات المساعده، السلطات وصلوا بسرعه، ولكن المهمه كانت شبه مستحيله. الناس ديال المنطقه سهرانين الليل كامل كيجبدوا من تحت الحجر الجيران ديالهم والحباب ديالهم حسب القدره ديالهم. الارقام بدات كتطلع من ضحيه لجوج 3 4، توصل العدد ل 22 ضحيه و16 جريح في المستشفى الجامعي الحسن الثاني والغساني. ودابا ندخلوا مباشره للمعقول. الخلاصات الاوليه كتقول العمارات كانت مرخصه لغير الطبقه السفليه وجوج طوابق الفوق، ولكن صاحب الملك زاد جوج طوابق اخرين بلا رخصه. وبعد الشهود كيقولوا كاينين بعض الابارتمات اللي فيهم اكثر من 5 ديال الطوابق، وزيد عليها مواد البناء ضعيفه، وزيد حتى الشتا اللي دازت والرطوبه اللي دخلت بين الحيوط. وما نساوش حتى المواطنين راهم حتى هما مسؤولين بالطمع ديالهم. نزيدوا ابارتمان كريوها، نزيدوا ابارتمان سكنوا فيها ولدنا. الطمع هو اللي خلى الناس تسد عينيها على الخطر. والسؤال اللي كيطرحوه دابا كل المغاربه، فين كانت المراقبه؟ وشكون اللي مسؤول على هذه الكارثه؟ خليوا لي رايكم في التعاليق. الله يرحم الضحايا ويصبر عائلاتهم ويشافي الجرحى. تهلاو لي في ريوسكم، تلقاو في فيديو جديد. بسلام عليكم.